حزب تግራይ أموالو نلألاو كبرون مسل عرسة وسانون رزين واقع أن خافل زمت حزب مخانو زجلتو محبر السب نقد كتماقرة انت خونا بشرح سلعتين اللي على سلسة عمتات كبتاتن تصفاق وقرص انت جيرو سلح تاكس أنت يجبر على لهم حزب تግራይ قد إمو خابز اللو تسجم كنا قف انت خوينو توانزيفو زسأنها بيت مخرن حزبا ومنجستن نابلو برسرحو انت ملس مخانو دما محبر السب نقد تاكتما قليصهم منجست زبحال حزبي منجست زبلو بيت مخرن تعاليو بتشاي عقمتات حزب تግራይ زبتن عقمتات مخات حزب تግራይ زبتن صنحنايو صلاحوتيو سلازي حز لنا انكو ممارصي مملاسي مسرا زيكوت مملاس لبوتو سلازي حق موصي حق فصام حق ترغام زلو حزبي خون مغبار كلمه ممارصي حزي توسين زلو وسانه لبز بتግራይ ز أقامت زستوعله أيو دونغيو هذا نحن ندلسي أتو بيت مخرنا قدم ولا صرح يمطيو لا صرح يمطيو وردا أبي على صرح يمطيو السطلة اللي السنة اللي تلقف نيرو بتناياتهم ما بناياتهم طرحت تمرحنا ما بي محلنا متفقنا نيرنا قنت حزب تدقاقي فوزي بو على الحلية بو على لا والسنة بو على لا تدقاقي في يمطيو بو على لا تحلي يمطيو هزونيو هزون تبيت مخر لا صرح يمطيو هزون تبيت مخرنا مطيو هزوا منقست تمليسو قالسنا خامنا وطنا نقالسينا كافته مربعه ممارصي تونزي فوز نره مخربيتنا ወይ ከዓ መንግስትና ናብ ቦታ ይመለስ ዝብል አነ خسمرሉ ንምንታይ ምክርቤት እንድሕር ሃልይዎ ኮይኑ ህዝብ ትግራይ ሰለስተ አካላት መንግስት ክህልዎ እዮም ማለት እዩ ሕግ መውጽኢ ሕግ ተርጋሚ ሕግ ፈጻሚ አካላት ክህልዎ እዮም ብካቢኔ ወይ ከዓ ብዝተወሰነ 94 ሰባት ዝውሰን ናይ ህዝብ ትግራይ መሰለ ይህሉን ማለት እዩ كنتيبا بمحدار كتما أورو أيتمولو مارو بمنجست فيدرال بتدقاقامي نتتحسس متصوع لبريتوريا كابت انتت كدحنا الناس لزي خاله خلهم عامتات أواديدو كمرح زخل هزبا منجستنا بهوتوز علا وصرحو كجمري قبايلهم سلسة عمت كم تحزنو رئيزة لنا كأوان ناوان اتوتات هزب تقراي أمم الله زيكونس بفلا يرما تمازالت أمم الله سيلن لا لا وقزات أمم الله سيلن إيكونومي تግራይ كأوان نادقاقة نقاداينا بليونات لقاح اللو سكاب حزي ولد دبلع الولد لقاح ملسوا هايلو أبشاق الله زحدرولو بزح نقد محبر سوالو أيتم ولا سولن زنبرة حقاوي نبار منقستنا يكون بيت مخرنا بايتونا تي بحزب تمريز أن حقاونت قبولنا تزلوا منقسنا ونوري ملس زبل وسيدنا بزي منصر زي تتردد أنا تتقال الناس بالحساب اللني بس بستمرت بيت مخر منقست تግራይ ናብ ስሩሕ መለስ ዝብል ውሳነ ማእኸላይ ኮሚቴ ውድብ ሕወሓት ማሕበረሰብ ንግዲ ከተማ ኦሮብ ሙሉእ ድምጺ ደጊፎም حقاو منقستنا ነባር ቤት መخرና ናብ ቦቲ መለስ ብሉ ብይደረጋግጹ ላይ እሺ አውርዱ ተቃውሞ ዘለዎ ድምጸት አቆ ስለዚህ ቤት መخرና ነባር ቤት መخرና ነባር መንግስትናን ናብ ቦቲ መለሰልና ዝብል ብሙሉእ ድምጽ ደምዲሞሎ ይቀንየልና